شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث تقدم إليكم ماكينة لحام أكياس بسير مستمر أفقي موديل 301 ماركة المهندس منسي. المكنة زي ما حضراتكم شايفين تشتغل على كهرباء المنزل العادية 220 فولت. مكنة حجمها صغير، أقدر أحطها على مكتب، أقدر أحطها في بيت، في مصنع، في ورشة، أقدر أحطها عندي في أي مكان. المكنة دي تقدر تلحم لي جميع أنواع الأكياس، إن كان أكياس بلاستيك أو أكياس ألومنيوم، بجميع التخانات تبع الأكياس. لو كانت حتى أكياس رفيعة أو أكياس سميكة تقدر تتعامل معاها. طبعا المكنة درجة حرارتها بقدر أظبطها عن طريق التايمر ده، التايمر اللي أنا بشاور عليه. بظبط درجة الحرارة مع سرعة المكنة على حسب الخامة اللي معايا. النهارده هنعمل لحضراتكم تجربة بسيطة على لحام كيس موتزاريلا زي ما حضراتكم شايفين. ده طبعا كيس بلاستيك، كيس بولي امايد، كثافته عالية، تقيل مش خفيف. هنجرب نلحم الكيس ده قدام حضراتكم. طبعا كل ما عليا ان انا بسلم البكر تبع اللحام وبستلم الكيس من الناحية التانية ملحوم زي ما انتم شايفين. طبعا اللحام ممتاز جدا، مانع للتسريب. هنعمل لحضراتكم تجربة تانية. ماكينة لحام أكياس بسير مستمر أفقي موديل 301 قدمها إليكم شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. كان معكم أحمد حامد، فرع حدايق.